نعيد ربط أحداث الماضي بطريقة مبتكرة. بعض الرصاصات كانت قريبة مني لدرجة أنني شعرت بهوائها. مواقع المعارك الرئيسية كانت هذه المدافع كل ما يميز بلفاست. يعاد إحيائها باستخدام الاستطلاعات الجوية واللقطات الأرشيفية. الصورة لا تكفي. نعيد بناء اللحظات الحاسمة بمنظور مختلف. أسرار الحرب العالمية الثانية من الأعلى، عرض جديد على ناشونال جيوغرافيك أبو ظبي.